مالك اختي على ديك التماره؟ مالك واش داعي فيك بوضحشه؟ عطي الراحة لنفسك، غادا مسافرة، هزي شاكوشك وشراطك وزيدي مع الطريق. اللي غير سمحنا لقات السكوتش هاد الشينوا داير 50 سنتيم، زير القراعيه ما تزيري، مع طيشه التون الكواغط من هنا، قال لك papier hygiénique، papier بوكش تربح الحك ديال الدراري الصغار الحليب. اقولي المغرب ما فيه والو، والمغرب تبارك الله راه فيه الخيرات، وراه كيجيبك الله. هادشي كتقولي غالي، الاثمنه c'est la même chose، ونفترضوا حنا في المغرب زايد درهم. ما تروجيش هذوك الناس الدراوش مساكن معاك. انا كنظن الوحيدة اللي ما كتبعني حتى قطاطه من هنايا، كنهز الحوايج اللي غادا نخرج بهم الزنقه، حتى البيجامات والله قاسم كنلبسها نهضر مع الوالدة وجنالبه مانيه مع راسي. الشامبوان لا ديال الخويريج مزيان، قولي عمو الفن نغسلو بيه. حنا كنا كنغسلو عب كاظم، كنا هانيين وكان عندي تبارك الله ما شاء الله السالف كيضرب ليا حتى رجليا. نهار اللي بديت نغسل بهاد الشامبوان بقى يبان ليا فيه القمل، بقى كيطيح نشف ولا حالتو ايام. المهم ديروا خير في ريوسكم، هزوا عشراتكم وزيدوا مع الطريق. هانتوما اش كتبارطاجي معنا؟ زعما راك كنتي كتبارطاجي معنا كاينه على الشوينير ولويز فيتو ديال الروايح والمراكي كتشاير على الشامبوان. اختي البنات تبارك الله ما شاء الله عامرة، سيري على المرجان وبديتي هزات، عطيني قلبك وعطيني فؤادك. المهم قولي لي الصحيح واش هادشي بحالي شراوطك وكتزيدي مع الطريق، ولا هادشي كدير هذيك الضحكة؟ داك الشيء ديك الضحكة اختي راه نمشي صاحبتك. سيري جمعي من هذاك حال حنا.